السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وبصحة جيدة. حبيباتي، نعتذر على الفيديو راه شوية متأخر البنات. في المشتريات تاعي كنت حضرتها وشريتها شهر رمضان الكريم، ان شاء الله لا فاقد ولا مفقودين، ونقولكم كل عام وانتم بخير حبيباتي، وتصوموا بالصحة والعافية حبيباتي، ينعاد علينا غير الخير ان شاء الله وبالصحة حبيباتي. هنا جبت لكم المشتريات اللي كنت شريتها، ونعتذر على الفيديو راه شوية في صوالح ماهمش باينين، بصح ان شاء الله يكون تستفيدوا حبيباتي. هنا البنات كنت شريت مشتريات حاجة خفيفة البنات، انا ماشي حاجات اللي خاصيني البنات، وزيد تاني نشري كنت شريت هادو منين نسحقهم. هنا شريت قطايف كما راكم تشوفوا، وشريت محلي كما راكم تشوفوا، قابصه واحدة شريت ما نستعملش بزاف البنات. وهنا كنت شريت تاني شيكولاطه تاني كما راكم تشوفوا، هذه فيها طماطم البنات. وشريت تاني البرقوق كما راكم تشوفوا، هذا 6.45 البنات. وهنا شريت كريمة زوج انواع تاع كريمة الطبخ، وشريت boudoir تاع نديرو في بحال التحلية تاعنا. وشريت ال maïs كما راكم تشوفوا تاني، هذه بامي شريتها تاع شونتيي. وشريت تاني بامي تاع النشا ومازينه. وشريت تاني فرماج كما كتشوفوا بوده. وشريت تاني المشماش البنات، شريت حاجة قليله ما نستعملوش بزاف البرقوق حنا ما ياكلوهش البنات والله ما ياكلوه. وحنا شريت شيكولا زوج انواع، واحدة بيضاء وواحدة كحلة كما تشوفوا، ذوق البندق مش عارفه انا شريتها ونسيها ان شاء الله معاكم ونشوفوا النوع تاعها. هذا نوع جديد البنات. البندق ما تنسوش البنات اللي دخلوا شافوا الفيديو، ما تنسوش ال partage وال like البنات للفيديو. هنا شوفوا تاني كنت تاني شريت تاني هنا شريت حبل كما كتشوفوا، نستعملو بزاف الصوالح هذه تاع التنظيف في رمضان. وهنا شريت قهوة ماهيش موجودة بزاف البنات، بصح كنت شريت زوج وخرجتهم البنات. وهذا فرماسون، عفوا قلت لكم فرماج البنات. وهنا الطعام شريت غير كيلو البنات، وطماطيش زوج كوارث كنت نوعت في الماركة، والسكر كيلو البنات. هذا مكان البنات ما بغيتش كثر، ان شاء الله غادي نعاود تاني نشري كي يكفلو. ان شاء الله هادو فيهم بركة البنات، وان شاء الله حبيباتي يعجبكم الفيديو. ونعتذر على الفيديو ما حطيت لكمش الصوالح اللي كنت شريتهم تاع الاواني، وان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. البنات والله الوقت مكان وواحد ما راش قاعد، ان شاء الله نبارطاجي معاكم في الفيديو القادم ان شاء الله. شريت فرماج تاع البيدو كيما راكم تشوفوا البنات، ما وريتلكمش مليح راه. وشريت 65 البنات البيدو تاع فرماج. وشريت تاني الدهان تاع ماما، وشريت تاني السمن تاني تاع ماما البنات، زوج بوابز تاع السمن، وحده سمن وحده دهان. هادو هما البنات المشتريات. ان شاء الله حبوباتي يعجبكم الفيديو، والفيديو راه في النهاية، ونقول لكم مع السلامة حبوباتي، انتظروني في فيديو قادم. مع السلامة حبوبات.